السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خوتنا، مرحبا بكم معنا toujours من صفحة اثاث ثقة، من قناة اثاث ثقة. خوتي كما عدناكم جبناكم le salon امير خوتنا ب couleur بزاف شابة. خوتي ان شاء الله تكون عجبتكم كما عجبتنا احنا. خوتنا ضربوا فيها المحا دوك نوصفوه. بعد ما ضربتو فيه المحا خاوتنا، le salon هذا يحتوي على 7 places خاوتي، banquette تاع 3 places plus banquette تاع 2 places plus deux fauteuils. خاوتنا نبداوكم نوصفكم في les fauteuils تاع une place تاعو. خاوتنا عندكم في les accoudoirs تاعو en hêtre خاوتي، كيما راكم تشوفوا les pieds تاعو في ال hêtre، sculptage تاعو انا خاوتنا. عندكم ال bouquet تاعو في ال tissu هذايا، ال bouquet هذا خاوتنا tissu تاعو سوري خاوتي، كيما راكم تشوفوا القاعدة تاعو D 30، يعني حاجة confortable وما شاء الله. خاوتنا عندكم كاسينا لكم المخدة تاعو ب les couleurs خاوتي، كيما راكم تشوفوا ال capitonné تاعو خاوتنا داخل fixe، كيما راكم تشوفوا شكل dos d'âne خاوتنا، يعني تحفة ما شاء الله و très très bien fini خاوتنا. ال côté تاعو خاوتي كيما راكم تشوفوا تحفة ما شاء الله خاوتنا. عند اثاث ثقاكم راح تلقاو صحة و finition خاوتنا. زيدوا نروحوا ال banquette تاع 3 places تاعو، banquette تاع 3 places تاعو خاوتنا كيما راكم تشوفوا فيها تحفة و très très bien fini خاوتي. design تاعو من تحت يعني ما شاء الله خاوتنا، les accoudoirs تاعو في ال hêtre، la carcasse تاعو en bois rouge خاوتنا، القاعدة تاعو la densité تاعو D 30 خاوتنا. عندكم مخده في ال milieu خاوتي فيها deux couleurs، وهذايا بال bouquet باش يجي متناسق خاوتنا مع le salon تاعنا. نروحو deux places تاعو خاوتي، deux places تاعو خوتنا كيما راكم تلاحظوا فيه خوتنا تحفة ما شاء الله. ال bouquet تاعو بزاف شباب خوتنا، مكاسي marron بال beige خوتنا، حنا شعب جزائري نحبوا beige marron الله يبارك. عندكم les accoudoirs تاعو hêtre، les pieds في ال hêtre، la carcasse bois rouge، والقاعدة تاعو D 30 خوتي تحفة ما شاء الله خوتنا. السعر تاع le salon هذا خوتنا و les couleurs على حسب اذواقكم خوتنا. السعر تاع le salon هذا 25 مليون و800 خوتي، بالنقل 150 ولاية خوتنا. ولا عجبكم هذا la vidéo خوتنا ما عليكم غير les j'aime و les commentaires و les abonnés bien sûr خوتنا، ونتلاقاو في فيديو اجمل خوتي، ويعطيكم صحة وبارك الله فيكم، يوم سعيد، سلام.